كنا دوم نخاف، وعندنا كان دوم يصير حرب وهيك شيء. كانوا ياخذوا غصب عننا الرجال، هاي اخواتي هذول غصب عنهم بده يروحوا. ما في لا مصاري ولا شيء. كنا كويسين مع بعض والآخر وكل واحد عم مطرح. في عندي كان ألعاب هيك شيء، يعني بحبهم كثير، كنت حابب أجيبهم معي. قالوا إنه بدكم تمشوا كثير، تتعبوا بتكبوا. يعني أنا عم بفكر إيش بده يصير معنا. بدنا نموت، بدنا نوصل، الله لا يقدر. وأنا ما لا بنفهم اللغة ولا. هلا أنا مشتاق لرفقاتي، بس وين؟ مع مين بدنا نسوي صداقة؟ ما في.